A, soit F une application de E dans F, G une application de F dans G, alors on a un tracé. Il est quand l'application F est injective de E dans F. Et G est injective de F dans G. Alors, G en F, G en F, les marques de E de G, c'est une application injective de E dans G sans barrer la trace. Donc, moi je vais vous rappeler le tarif de l'injection. Donc, je vais vous montrer. C'est montrer que pour tout x, x' appartient à E carré, une مجموعة الانطلاق. طيب نفترضوا بلي الصورة ديال x كتساوي الصورة ديال x'. بدلنا الجيرون اف، بدلنا ديالي هي جيرون اف. نفترضوا بلي جيرون اف دو x égale gérant f de x'. Alors implique شوف سي مبغا إلا كانت الصورة ديال x كتساوي الصورة ديال x'، سي امبليك بأن x égale x'. صافي؟ alors شنو عندي في العبارة؟ quel que soit. Alors dès qu'il y a une عبارة رياضية quel que soit, je commence par soit. Donc je vais dire là, soit le couple x, x' appartient à E carré tel que, يعني غادي نفترض بلي gérant f de x égale gérant f de x'. Or c'est important que x يساوي x. Alors, on a gérant f de x, صورة ديال x égale gérant f de x'. شو كيكافئ هذا؟ نكمل هنا يكافئ. شنو هي الجيرون f de x؟ كما كنعرفوها هي g de f de x. صافي؟ شنو هي الجيرون f de x'؟ هي g de f de x'. مزيان. alors شنو كنعرفوا هذه لابليكاسيون؟ دابا شنو كنعمل؟ الصورة هذه شنو كتسمى؟ جي دابا هي جي، كاينه جي هنايا وكاينه جي، هذه شنو كتسمى؟ الصورة ديال اف دو اكس كتساوي الصورة ديال اف دو اكس بريم بالدالة جي. بحال اللي قبيله عندنا اكس هنا اكس بريم، دابا هنا بلاصة عندي اف دو اكس هنا اف دو اكس بريم. شنو كنعرفوا حاليا على جي؟ جي اي انجيكتيف. alors شنو غادي ندير هنا؟ comme G est injective, بما أن G est injective et شنو عندنا؟ الصورة ديال هذا كتساوي الصورة ديال هذا. G de f de x égale G de f de x'. alors حسب التعريف ديال l'application injective الصورة ديال هذا كتساوي الصورة ديال هذا. دونك هذا وهذا كيدايرين تساوي. alors f de x égale f de x'. مزيان هاني الضبط. دابا عندي ليماج دو x égale ليماج دو x'. شنو كنعرف l'application f؟ f est injective الاختيار ديالي comme f est injective بما أن f injective et on a f de x égale f de x'. alors شنو النتيجة؟ هذه injective كيدير x بالتساوي. دونك حنا مونطرينا النتيجة. شنو اللي انطلقنا؟ انطلقنا من الافتراض بلي جيرون f de x كتساوي جيرون f de x'. شنو مونطرينا؟ بلي x كتساوي x. دونك كنا بدينا كنبداو بسوا، ديما في البرهان ديال كيلكو سوا كنبدا بسوا وكنرجع نختم كيلكو سوا. الوغ حتى شنو غادي نكتب؟ كيلكو سوا دونك كيلكو سوا x' appartient à E carré tel que gérant f de x égale gérant f de x' implique que x égale x'. شنو كيعني هذا؟ دونك جيرون اف كيدايره برهنت بلي الا كان هذا دونك هذه كتساوي بمعنى لابليكاسيون ديالها كيدايره est injective. alors gérant f est injective.
نمشيو دابا الخاصيه الثانيه. الوغ الا كانت هذه لابليكاسيون اف اي سورجيكتيف و جي حتى هي سورجيكتيف، الوغ حتى جيرون اف سورجيكتيف. الوغ باش نمونطريو جيرون اف سورجيكتيف، الوغ شنو نمونطري؟ بور تو كيما قلنا خذ اي عنصر. شكون هي العنصر ديال لاريفي ديال جيرون اف؟ جيرون اف ماشيه من او جي. دونك الا خدينا اي عنصر نسميوه هنا زد، زد كينتمي جي. بور تو زد ابارتيان ا جي، مالو كاين واحد العنصر x appartient à E. Il existe un élément x appartient à E بحيث شكون هو z هو الصوره ديال x. سميت الداله ديالي هي جيرون f tel que جيرون f de x راه هو z. دونك هادشي اللي خصني نمونطري دابا. خصني نمونطري شاك élément z de g عنده antécédent x. خذ اي عنصر غتلقى عنده antécédent هنا. alors d'abord, donc on a دائما عندنا soit Z appartient à J. D'abord, je vais faire les applications G ou F surjectives. Alors, on a l'application G ou F ou G. L'application G surjective où Z appartient à J. Mais dans le surjectif, il y a un Z malou. Un deux واحد l'antécédent هنا نسميه Y. كاين عنده واحد l'antécédent Y appartient à F par l'application G. Soit Z. Donc, je vais dire là, comme G est surjective, بمعنى surjective, alors il existe واحد Y appartient à F. كاين Y كينتمي F بحيث الصورة شكون هو Z؟ c'est l'image de Y. ولكن سميت l'application ديالنا هي G. c'est l'image de Y. مزيان. شنو كنعرف على l'application F؟ دابا عندي هذا Y كينتمي ل F. والابليكاسيون F surjective. بمعنى Y عنده antécédent غنسميه X. صافي؟ دونك شنو غادي ندير هنا؟ comme Y appartient à F et l'application F est surjective, alors il existe كاين واحد X appartient à E. شكون هو X أو شكون هو Y؟ c'est l'image de X, F de X. دابا شنو غادي نرجع لهنا صافي. هذه النتيجه اللي قبيله وبلاصه Y شكون هو Y؟ هو الصوره ديال X. غنعوض Y بالصوره ديال Y غنعوضها ب X. الوغ شنو عندنا؟ قلنا ماذا؟ Z. شنو كيساوي Z؟ هو الصوره ديال Y. G كتساوي G. شكون هو Y؟ سي F دو X. وهذه شنو كتعني؟ G ديال F دو X راه هي جيرون F، هي الصورة ديال X. الوغ شنو كنلاحظو؟ خديت واحد العنصر Z من المجموعة G وشنو لقيت في التالي؟ لقيت كاين واحد X كينتمي ب حيت Z هو جيرون F دو X. دونك il existe un élément X appartient à E. كاين هاد X طيب شكون هو Z؟ سي جيرون F دو X. Z هو جيرون F. دابا غادي ندير كيلكو سوا الفا. دونك كيلكو سوا Z appartient à G, il existe un élément X appartient à E. كاين واحد العنصر X كينتمي للمجموعة E بحيث شكون هو Z؟ سي جيرون F دو X. دابا انا خديت عنصر من المجموعة G سميتو Z ولقيت بلي كاين واحد X كينتمي للمجموعة E بحيث شكون هو Z؟ هو الصورة ديال X بهذه لابليكاسيون جيرون F. الوغ كي داير جيرون F ça veut dire qu'il est surjectif. Donc, Géron F qui est là est surjectif. C'est-à-dire. صافي. غتبقى لنا آخر خاصية هي إلا كانوا لي زابليكاسيون بلا سورجيكتيف غادي نكتب بيجيكتيف. إلا كانت لابليكاسيون F بيجيكتيف
وحتى جي إذا كانت بيجيكتيف هكا ألوغ جيرو إف حتى هي بيجيكتيف ألوغ لا ديمونستراسيون ديالها سهلة كيما قلنا مادامت اف بيجيكتيف راه انجيكتيف حقاش قلنا شنو هي بيجيكتيف بيجيكتيف خصها تكون انجيكتيف اي سورجيكتيف الوغ اف راه انجيكتيف وحتى جي راه انجيكتيف مادامت اف انجيكتيف والجي انجيكتيف كي داير الجي حتى هي انجيكتيف عاد موطينا هذا دونك ها جي اف موطينا بلي راه انجيكتيف نعاودو عاوتاني اف بيجيكتيف شنو هي بيجيكتيف راه سورجيكتيف دونك راه سورجيكتيف وحتى هذه راه سورجيكتيف مادامت هذه سورجيكتيف الوغ خصها جي اف سورجيكتيف دونك موطينا بلي جي اف انجيكتيف سورجيكتيف دونك يدير جي اف بيجيكتيف الوغ نمشيو لهاد الخاصيه إذا كانت عندي l'application toujours F, application F, G, application FG, alors si G en F est injective, donc F est injective. إذا كانت G en F surjective, alors G الأولى هي surjective. Montrez la tracée. Donc المونطري la tracée الأولى غادي نفترضوا باللي G en F, alors supposons que G en F est injectif. Il faut le montrer باللي F est injectif. Alors, je vais vous montrer. باش نمونطريو F est injectif, اشنو خصني نبرهن؟ خصني نبرهن هاد العبارة هادي. خصني نبرهن pour tout ملي معرفة F من E ل F. Donc, pour tout x' appartient à E carré, si f de x égale f de x', خصنا نمونطريو بلي x égale x'. إلا مونطرينا لها هادي دونك راه est injectif. صافي؟ alors دابا شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ عنصرين x و x' من المجموعة E ونفترض بلي f de x كتساوي f de x'. Alors soit le couple x' appartient à E carré tel que f de x égale f de x'. Alors غنطلق من هنا باش نوصل لهادي. Alors قلنا f de x égale f de x'. équivalent. مادام الصورة ديال إكس كتساوي الصورة غادي ندخل عليها هذا جي عندي لابليكاسيون جي ألوغ هاد اف دو إكس فين كينتمي للمجموعة؟ كينتمي للمجموعة اف صافي كينتمي للمجموعة اف عندي اف دو إكس و اف دو إكس ألوغ جي ديال اف دو إكس حتى هي راه كتساوي جي ديال اف دو إكس بريم دونك جي دو اف دو إكس كتساوي جي ديال اف دو إكس كيف كنفهم؟ شكون هي جي ديال اف دو إكس؟ هي الجيرون اف كاملين كنعرفو الجيرون اف هي الجيرون اف دو اكس ايكال جيرون اف ديال اكس بريم وصلنا لهاد العلاقه شنو كنعرفو على الجيرون اف حسب الافتراض الجيرون اف اي انجيكتيف الوغ شنو غادي نكتبها كوم جيرون اف اي انجيكتيف ياك بدنا الجيرون اف اي انجيكتيف اي هاد النتيجه هادي Géron f de x égale géron f de x prime, alors هذه راها انجيكتيف وعندي الصورة ديال x كتساوي الصورة ديال x prime دونك كي داير x و x prime راه متساويين alors x égale x prime شوف منين طرقنا من هنا فين وصلنا دونك طرقنا من f de x كتساوي f de x بريم مونطرينا بلي x كتساوي x بريم دابا غادي ندير التعميم دونك pour tout x prime appartient à E carré si f de x égale f de x prime شنو كنستنتج؟ alors x égale x prime مادام برات على هذه العبارة شنو كيعني بلي l'application f alors l'application F est injective, est une injection de E dans F. D'abord, on va montrer la tracée. Alors, si G en F est surjectif, alors G est surjectif. Alors, pour montrer G est surjectif, je vais montrer G n'est pas là. On va définir que F vers G. Alors, on va avoir un élément de G. Alors, pour tout Z appartient à G. خذ أي عنصر من المجموعة G شنو غادي يكون؟ شنو هي سوجيكتيف؟ خصو يكون عنده أنتيسيدون في المجموعة F.
أي عنصر من المجموعة G عنده انتيسيدون في المجموعة، عنده على الأقل واحد، يعني يقدر يكون عنده واحد جوج ثلاثة إلى آخره. دونك pour tout Z appartient il existe كاين واحد العنصر كينتمي للمجموعة F سميوها Y. Il existe un élément Y appartient à F بحيث شكون هو Z؟ سي ليماج دو Y G ديال Z هو ليماج ديال Y و Y هو l'antécédent ديال Z. Alors c'est montré. Alors je vais dire que soit Z appartient à G soit Z appartient à G. Vas-y. Alors نفترض عندي l'application G en F surjective. Alors madame Z كينتمي ل G et alors نعاود نكتب هنا ندير هنا comme Z appartient à G et G en F كي دايره شنو كنعرفوا حسب الافتراض est surjective. Alors il existe واحد X appartient à E. علاش؟ لأن l'application G rend F هي G rend F منين معرفة de E vers G ديال l'application G rend F. شنو درت أنا؟ خديت واحد العنصر Z من المجموعة G وكي دايرة G rend F surjective. مادام surjective كاين واحد العنصر X appartient à E هاو اللي كتبتو بحيث شكون هو Z هو l'image de X tel que شكون هو Z c'est l'image de X, c'est l'image de X et la fonction application c'est G en F. Alors غادي نرجع نكتب Z égale G en F de X égale شكون هي G en F de X c'est G de F de X. شنو كتلاحظوا دابا؟ هادي وعندي هادي عندي Z كيساوي هادشي. دابا هذا شنو كيتسمى Z؟ Z هو ليماج ديال F de X. Z سي ليماج دو F de X. مزيان. طيب Z فين كينتمي للمجموعة؟ G F de X شوفوا معايا مزيان. X كينتمي ل E. X ها هو جوهنا. X كينتمي ل E. Alors F de X فين كتنتمي؟ F. X كينتمي ل E. دونك الصورة ديال F de X كتنتمي ل F. إذا شنو كتلاحظوا؟ شكون هو الصورة ديال F de X؟ سي Z. شكون هو l'antécédent ديال Z؟ سي F de X. Alors شكون هو F de X؟ سي l'antécédent ديال من؟ L'antécédent de Z. Et l'application, سميتها l'application G. Par l'application G. Alors شنو اللي خدينا؟ خدينا واحد العنصر Z كينتمي ل G. شنو كاين في التالي؟ كاين بأن عنده واحد لونتيسيدون اللي هو F de X par l'application G. شنو كاين هذا؟ كاين اللي G كي دايره اي سيرجيكتيف. هذه هي سيرجيكتيف. شنو هي معنى سيرجيكتيف؟ خذ أي عنصر Z من المجموعة G خصني نلقى واحد العنصر سميناه Y كينتمي للمجموعة F بحيث Z هو الصورة ديال Y و Y هو لونتيسيدون ديال Z. هادشي اللي داير. خديت Z كينتمي للمجموعة G مزيان. شنو لقيت في التالي؟ Z كيساوي الصورة ديال F de X par l'application G وهاد F de X فين كينتمي؟ ل F. دونك كي دايرة G surjective.